احس بروحتك كسرت لست الضلوع، ليش استعجلت باقي لك هواي. خذاك الموت منا برمشة العين، تعال صحبتك يا صاحب الراي. يا ابو ضحكة الحلوة مغرب وحيد، ليش ويا المنايا تروح حداي. تذكر من تجينا ويمك نصير مثل حال العطاشة وضحكتك ماي. شجاك استعجلت يا موت وياه، هذا لصحبته وللخوة شراي. هذا اللي جمعهن كلها زينات، علم كل السلف والراح والجاي. ما تنعد صفاته وكلها حلوات، الكل زينة تشوفه بلهفة عناي. شعجب يا موت خذت شان عنوان، ما قلت بصحبته شلون شي يصير. لا دم وألم وقلوبنا تدير، وبد ما حس بينا وترحل بساعة، وتظل من عشرتك بس التصاوير. أبد ما حس بينا وترحل بساعة، وتظل من عشرتك بس التصاوير. تظل بس ذكرياتك تارس العين، يا المبعد علينا بغير تبرير. ونلهج باسمه وساكن الروح، واحنا سنين عشرة شلون ننساها. مو حتى الخبز متقاسمين وياك، وسوية دروب من رحنا ومشيناها. أخاف انزعل هذا ورايد انت تروح، بالعشرة حلفك قوم وانساها. تعال نرد جديد ايامنا الحلوات، ونسولف سوالف ما حكيناها. تعال لموكبك وتحزم الزوار الحسينية، ومضيفك خدمتك للناس كلها تريد منك وانت رجواها. أدري وما ترد، وادري القدر محتوم، وادري الدنيا تالي الموت مسعاها. وادريها الخدم خطار عند حسين، يعني انت بأمان وهذا معناها. يعني انت بأمان وهذا معناها. أفلح من صلى على محمد وآل محمد.